ابشر ابو رشيد. انا متضايق، كلش متضايق، وجيت ابلغكم وتدفعون دينكم المتداور كله. اي نعم. يشهد الله ما كنت اضايقكم، الا ضريبة استحقت ونذروني لازم ادفعها كلها مال كل السنين. والتاجر اللي اشتريت منه ماكينة الماي تسقي قيعانكم استحقتكم بيالاته وداق رجله الا اسددها. ابو رشيد، العام انت مو قلت اخر كمبياله مال ماكينة سديتها؟ كذبني يا راضي. يا جماعة تدرون اني ما لي دخل بيناتكم، لكن الشهادة لله اللي حكاه شيخ مجيد كله صدق. تا زيد افندي. واذا دفعنا ديون كل المواسم اللي فاتت شناكل؟ نجوع؟ عندك الهالخير يجوع. وك رشيد انت اسكت لا تحكي، حق الناس تحير بحالها، واني هم حقي، اذا ما ادفع يطلع حجز على املاكي. ابو رشيد، يرضى وجدانك كل وارد الحاصل نعطيك اياه ونفك حلوقنا الهوى. شو اسوي؟ مجبور، ولا بيوتي واملاكي تنحجز. لا والله شيخ مجيد، المقصود غير هذا. شنو المقصود؟ تحصرنا حتى نجوع، ننجبر نبيع قيعاننا. سالفة الضريبة والماكينة درب. عافية ابو غانم، عافية. طيمة، هذا رجلك قابله بحكيه. شيخنا غانم مثل ابنك. غانم ابوك الله يرحمه كان رجال خير. زين ابو سعيد، هذا الحكي انا سددني عنه، واخر كلام اقوله انا جايكم على حق، دبروا حالكم ولا اكو قانون واكو حكومة ونتلاقى.